السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم غنخدمو le deuxième exercice. C'est un exercice de calcul de béton armé d'un poteau rectangulaire. Je vais lire l'exercice. Un poteau fait partie de l'ossature d'un bâtiment à étages multiples pour lequel la distance entre plancher et L0 égale à 3 mètres. Ce poteau de section rectangulaire 25 x 45 supporte des charges permanentes G égale 930 kN et des charges d'exploitation Q égale 163 kN. FC 28 25 MPa, acier FE 400 et la majorité des charges sont appliquées avant 90 jours. La question 1. Calculer le ferraillage longitudinal et transversal du poteau. La question 2. Représenter la section transversale ferraillée du poteau. على بركة الله نبداو l'exercice ديالنا. Alors, la première chose, on va calculer les lancements lambda. On a un poteau rectangulaire, donc lambda égale جوج جذر مربع 3 LF على A. دونك LF ما عندناش في l'exercice، عندنا L0 وعندنا هاد لو بوطو هذا في بارتي دو لوساتور دان باتيمون. دونك LF كتساوي لينا 0.7 في L0 اللي هي 0.7 في 3 كتساوي 2.1 متر. Donc, les lancements lambda égale 2 racine 3 fois 2,1 sur A اللي هي 0,25 نحولوها للمتر. Application numérique. Vingt-neuf fois 0,9. Donc 29 fois 0,9 صغر من 50. غنحسبو دابا لو كويفيسيون دو فلومباج. عندنا لاندا صغر من 50، دونك لو كويفيسيون دو فلومباج ايغال 0.85 على 1 زائد 0.2 لاندا على 35 او كاري كتساوي لينا ابليكاسيون نيميريك صفر فاصلة 746 وعندنا ورا 6 عندنا 8، دونك غنماجوري وغتولي 747. ديما كناخدو 3 chiffres après la virgule. وعندنا في l'exercice la majorité des charges sont appliquées avant 90 jours. donc alpha كتساوي لينا alpha على 1.10 اللي هي 0.747 مقسومة على 1.10 كتساوي 0.679. غندوزو نحسبو BR كتساوي لينا في لو كا دان بوطو ريكتانغولير A moins 0,02 fois B moins 0,02. عندنا A هي 0.25 ناقص 0.2 على B فوا B اللي هي 0.45 ناقص 0.02. Application numérique كتساوي 0.0989 متر كاري. منساوش لي زونيتي.
دابا ندوزو باش نحسبو ATH اللي هي لا كونتيتي دي زارماتور لونجيتودينال. دونك ATH خاصها تكون اكبر من او تساوي NU على الفا موان PR fois FC 28 sur 0,9 fois YP fois YS sur FE. Donc NU عارفينها كتساوي 1.35 G بلس 1.5 Q كتساوي لينا 1.35. جي عندنا في ليكزارسيس هي 930 بلس 1,5 فوا Q 163. Application numérique égale 1500 كيلو نيوتن. خصنا نحولوها لميغا نيوتن. باش كنحولو من الكيلو نيوتن لميغا نيوتن كنضربو في 10 أس ناقص 3 هي 1.5 ميغا نيوتن. دونك ATH doit être supérieur ou égal NU اللي هي 1.5 على ألفا اللي هي 0.679 موان PR اللي ديجا حسبناها 0.098 فوا FC 28 عاطينها لينا في ليكزارسيس اللي هي 25 فوا 25 sur 0,9 فوا YP توجور كتساوي لينا 1.5. خصنا نعقلو عليها فوا YS حتى هي دائما كتساوي لينا 1.15 فوا FE عاطينها لينا في ليكزارسيس 400. Application numérique égale 10.85 سنتيمتر كاري. ودابا ندوزو نحسبو امين كتساوي لينا سوب ديال 4 اي ولا 0,2 بي sur 100 égale سوب ديال 4 فوا اي اللي هي البيريمتر توجور اون متر. وحنا كنعرفوا بلي البيريمتر اللي هو المحيط ديال المستطيل كيساوي لينا الطول زائد العرض في 2. دونك عندنا الطول هو 0.45 زائد 0.25 في 2 أولا 0,2 فوا لا سيرفاس اللي هي 0.25 في 0.45 هي A في B على 100. Application numérique donc égale sup 5,6 ou bien 2,25. دونك الكبيرة فيهم هي 5.6. دونك I égale 5,6 سنتيمتر كاري. ندوزو نشوفو ASC. ASC كتساوي لينا سوب ديال ATH ولا امين إيغال سوب ATH خرجت لينا 10.85 و امين خرجت 5.6. دونك ASC إيغال
10,85 سنتيمتر كاري. ندوزو دابا باش نديرو لا فيريفيكاسيون. Donc, on va vérifier est-ce que ASC est comprise entre 0,2 B sur 100 et 5 B sur 100. Donc, 0,2 fois la surface اللي هي A في B 0,25 في 0,45 على 100. ASC 10,85 5 في A في B اللي هي 0,25 0,45 على 100. ابليكاسيون نيميريك 2,25 هذه خرجت لينا 2,25 و 5 بي سور 100 خرجت 56,25. دونك ا اس سي جات محصوره بيناتهم. دونك ناخذ ا اس سي ايغال 10,85 سنتيمتر كاري. ودابا غندوزو باش نختاروا الحديد ديالنا. في لو شوا دي زاسي خصنا ناخذ توجور لو نومبر دو بار خصو يكون زوجي، يعني ما يكونش عدد فردي. وحنا عندنا ديجا 10,85 سنتيمتر كاري، يعني خصنا ناخذ 10,85 اولا اكثر منها بشويه، ما يكونش واحد التفاوت كبير بزاف. دونك عندنا 4 ديال لي باغ ديال 20 كيساويو لينا 12,57 سنتيمتر كاري. عندنا تاني 4 ديال لي باغ ديال 16 زائد 2 ديال 14، يعني ماشي مشكل كيف ما قلت لكم ديك المره، ماشي مشكل نخلطوا الحديد. دونك حتى هاد لو شوا مزيان. وعندنا تاني 6 ديال لي باغ ديال 16 كيساويو لينا 12,06 سنتيمتر كاري. دونك لقينا 3 ديال لي شوا وغنشوفوا اين واحد فيهم اللي مزيان. 4 اش ا ديال 20، 4 اش ا ديال 16 و 2 ديال 14 و 6 اش ا ديال 16. دونك فوالا لو شوا ديالنا. عندنا لقينا 3 ديال لي شوا، ولكن خصنا ننتبهوا لواحد المساله اللي هي ليسباسمون. دونك باش نعرفوا لو شوا الصحيح ديالنا خصنا نحسبوا واحد ليسباسمون اللي خاصو يكون صغر من او يساوي 40 سنتيمتر كاري، او لا اصغر من او يساوي ا زائد 10. وحنا عندنا ا زائد 10، عندنا ا هي 25 في ليكزارسيس، زائد 10 هي 35 سنتيمتر كاري. فوالا رسمت لكم الشيما ديال لو بوطو باش نبين لكم ديك المساله ديال ليسباسمون باش نشرحها لكم. دونك نبداو بلو شوا الاول اللي هو 4 اش ا ديال 20. غنحسبوا لا ديستانس دونغوباج. دونك كنعرفوا بلي لا ديستانس دونغوباج كناخذوا الماكس ديال الديامتر ماكس ولا الديامتر ديال لو بلي غران غران اللي عندنا في البيطون. دونك ما عطاوش لينا في ليكزارسيس، غناخذوا لو ديامتر ديال لا باغ اللي هو 20. دونك عندنا هنايا 20 هي 2، لونغوباج 2، وهنا عندنا 2. لا سيكسيون ديالنا عندنا في لا لونغور 45 هنايا، غنقصوا منها لونغوباج من هنا ومن هنا والديامتر ديال لي باغ. وخاصنا نلقاو ان هاد ليسباسمون اللي ما بين هاد لا باغ وهاد لا باغ خاصو يكون صغر من 35. دونك 45 نقصوا منها لونغوباج من 2 ديال الجويه، يعني 2 زائد 2 اللي هي 4، زائد الديامتر
ديال لي باغ ديالنا عندنا 2 - 2 هي 4. دونك 45 ناقص 8 عطاتنا 37 هو اللي غادي يكون ليسباس هنا. دونك هذا سي ان موفي شوا، غنحيدوه. غنشوفوا دابا لو شوا الثاني. الوغ في لو شوا الثاني لقينا 4 اش ا ديال 16 زائد 2 اش ا ديال 14، لقيناها كتساوي لينا 11.12 سنتيمتر كاري. لو شوا الثالث 6 اش ا ديال 16 كتساوي لينا، لقيناها كتساوي 12.06 سنتيمتر كاري. دونك حنا في البي او ال كنقلبوا على لا ريزيستانس او ميم طون تكون لا كونتيتي دي زاسي تكون ايكونوميك. دونك غنختاروا لو شوا الثاني اللي هو 4 اش ا ديال 16 زائد 2 ا ديال 14. هذا حتى هو صحيح، ولكن يستحسن ناخذوا الصغير فيهم. واحد الملاحظه، ملي كنبغيو نخلطوا الحديد باغ اكزومبل هنايا خدينا 4 اش ا ديال 16 زائد 2 ا ديال 14 16 14. دونك مثلا الا خدينا 25 لي باغ ديال 25 خصنا ناخذوا ديال 20 ولا ديال 32، اولا نقزوا مثلا عدد 32 مع 20 25 مع 16، ماشي ناخذوا لي باغ ديال 32 وناخذوا ديال 14. نو، خاص يكون واحد الانسجام ما بين لي باغ دي زاسي. ودابا ندوزو باش نحسبوا لي زارماتور ترانسفيرسال. عندنا لو diamètre transversal doit être supérieur à diamètre L max sur 3. الوغ حنا فاش خدينا لو شوا ديالنا اختارينا 4 اش ا ديال 16 زائد 2 ا ديال 14. دونك diamètre L max يعني الكبير هو 16. 16 مقسومه على 3 كتعطينا 5.33، يعني خصو يكون كبر من 5.33. on prend 6 mm. les espacements. Alors T doit être inférieur ou égal 15 fois diamètre L min، يعني دابا غناخدو الصغير، اولا A زائد 10 سنتيمتر ولا 40 سنتيمتر. كنحسبوا هادي وكنحسبوا هادي، اللي خرجت لينا الصغيره كناخدوها. دونك T inférieur à 15 fois diamètre L min هو 14، دونك غتولي 1.4 سنتيمتر. عندنا 25 زائد 10 سنتيمتر اي 40 سنتيمتر. دونك هادي غنحسبوها، لقيناها 21 سنتيمتر. 25 زائد 10 35 سنتيمتر، وهادي 40 سنتيمتر. دونك تي خصها تكون صغر من 21، وديما في تي كناخدو مضاعفات العدد 5. دونك اصغر مضاعف للعدد 5 اللي صغر من 21 هو 20 سنتيمتر. ودابا غندوزو باش نحسبو لونغوباج. دونك l'enrobage C doit être supérieur ou égal max، كناخدو الكبيرة فيهم ديال diamètre L max ولا سي جي. ما عطاونا سي جي في ليكزارسيس. سي جي هي الديامتر ديال لو بلي غران غران اللي كاين في داك البيطون. الوغ سي غال الماكس، ديامتر ماكس عندنا هو 16 يعني 1.6. دونك سي كتساوي لينا 2 سنتيمتر. حتى في لونغوباج كناخدو مضاعفات العدد 5. دونك la distance d'enrobage égale 2 cm. Pour la question 2, représenter la section transversale ferraillée du poteau. يعني نرسمو la coupe transversale ديال البوطو. فوالا هاهي رسمتها. Voilà les dimensions ديال البوطو 25 fois 45. La distance d'enrobage اللي حسبنا لقينا 2 et les barres d'acier درنا ديال 16 في القنات وديال 14 درناهم الوسط وجمعناهم افيك ان ايبانغل. وهذا الكادر ديال اش ا، الكادر وليبانغل ديال اش ا تا همايا، و ليسباسمون اونتر لي كادر ايغال 20 سنتيمتر. كنتمنى تكونوا فهمتوا هاد ليكزارسيس. ما تنساوش تابوناو عندي بالنسبه لي جون اللي مازال ما تابوناوش،
وإلا عجبكم الفيديو ديروا لايك وخليو كومنتير لتشجيع فقط.